السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نصايبو الريزولطا ديال الاستاجير ديالنا. فهاد الريزولطا غيكون فيها الماتريكولا ستاجير، لو نوم ديالو. غادي نمشيو للباز دون ديالنا، غنوريكو على كونيكسيون، غندخلو المود باس ديالنا هكا، نوريكو لا داتابيز اللي عندنا كاملين. نتسناو باش يعطينا لي باز دون اللي عندنا كاملين. غنمشيو للبازون ديالنا الداتابيز ديال الستاجير، نوريكو لي طابل. دابا نوريكو البازون ديالنا، غنديرو نيو كويري، غنكبرو هاد لازون ديالنا باش نكتبو. هنا واش غنديرو سيليكت استريك فروماش لي ستاجير اللي عندنا، اسمو اس، وعندنا لو نوت اسمو ان، وعندنا تي ديال الموديول ديالنا نسموه ام. واخا نصايبو الجوانتور ديالنا، عاد نصايبو الاخرى نصايبو. واخا نديرو ويراش وان اس وان ماتريكي وان الموديول اللي عندنا. وهنا غادي نرجعو لهنايا. شنو غنديرو؟ غنديرو اس بوان ماتريكي، وهنا لو نوم ديال ستاجير ديالنا، وهنا نحسبو لو نوت توتال ديالو اللي جاب فيه نتا. غنديرو صعب، غادي نديرو ان بوان نوت ديال كونترول كونتيني زائد نوت ديال بيفيم، حيت نوت ديال الكونترول كونتيني على 20 ونوت ديال بيفيم على 40. يعني 20 زائد 40 اللي قسمناهم على 3 عطينا على 20، ومجموع ديال لي موديل اللي عندنا هما على 60. يعني نقسمو عفوا مجموع لي موديل اللي عندنا هما 6، يعني نقسمو على 6. واخا هنا نقسمو هنايا على 3، وغادي نقسمو عاوتاني على 6 لمجموع لي موديل. هنايا شنو غنديرو؟ نديرو الجوانتور ديالنا، نديرو وير اس بوان ماتريكي نساوي لنا ان بوان ماتريكولا بطبيعة الحال، عنداش عند ام بوان كود ديال الموديل مالو تساوي لنا ان بوان كود ديال الموديل بطبيعة الحال. وهنا ندير لنا جروب باي اس بوان ماتريكولا، وندير فيرغول، ندير لو نوم، وندير اف 5 باش نتاكدو واش خدام مزيان. هو كتبتو معنا خدام مزيان. وهنايا شنو غنديرو باش نديرو الديسيزيون ديالنا؟ الديسيجن غنكوبيو هادشي اللي عندنا كامل هنايا بحال هكا، نديرو كونترول سي، وهنايا نديرو هنا ازاش باش نسميو هاد الكورونا على ازاش نوت توتال. شتو معنا باش تاكدوا يعني نوت توتال تكتب عندنا هنايا نوت توتال. واخا ما علينا، نجيو لهنايا. شنو غنديرو؟ نديرو فيرغول. شنو غنكتبو هنايا؟ غنديرو هنايا كيس وين، وين يكون عندنا هادشي هذا كامل مالو اكبر، غيكون الى كان 10 عنداش هادشي هذا كامل عفوا هادشي هادشي بحال هكا كان 10، او الى كان العكس، يعني بحال هكا محصور بين 10 و20 مالو. غنديرو لينا ديناش اللي يكون هنا ادميس اس غادي يكون ريدوبلون. هنا غنديرو اند بحال هكا
and بطبيعة الحال. وهنا غنديرو هنا as as ديسيزيون. ونديرو اف 5 باش نتأكدو واش خدام مزيان. كما تشوف معنا خدام مزيان، يعني اللي عنده 10 ادميس، اللي عنده 9 غيدو بلون. نقدر كاع نتسالى معاهم حتى هنا يكون اللي عنده 9 ونص كان شي واحد وصافي. وهذا الشيء هذا كامل اللي عندنا غندخلوه في واحد الفيو. اش غنديرو؟ غنديرو كرييت الفيو نسميوها result as. ونديرو F5 كتشوف معنا الفيو ديالنا التصايبات. الا بغينا نشوفو الفيو ديالنا غنوريكو على الفيو، غنديرو ريفريش لهاد الشيء هذا كامل وغنوريكو عليها وتلقاو الفيو ديالنا هي موجوده. ودابا غادي نمشيو للفيزيال ستوديو ديالنا باش نصايبو واحد الفورم ونديرو فيه واحد الداتا جريد فيو وغادي نافيشيو هاد الفيو هذا. غادي نمشيو للفيزيال ستوديو ديالنا. شنو غنديرو بروجيكت ونديرو اد، نتسناو ندخلو بروجيكت ونديرو اد ويندوز فورمز. كنتسناو طبعا نسميوها بطبيعة الحال result، نسميوها results ونديرو ليها بحال هكا باش نافيشيوها. كنتسناو ونركو على هنايا ونعطيو الداتا جريد فيو ديالنا. الداتا نكتبو هنايا الداتا كنشيرو الداتا جريد فيو ونعيطو ليها نحطو هنايا نكريسيوها في هاد لا فورميل. هادو الداتا جريد فيو ديالنا بحال هكا. غنكبروها شويه وغنصغرو حتى لا فورميلا ديالنا ماش صغار، واخا مكاين مشكل. واخا نكبرو لينا الداتا جريد فيو اللي عندنا بحال مجرات اللي من هنا غادي نكبروها بحال غنركو دبل كليك على هاد لا فورميلا. قبل منا غادي نعيطو لهنا نديرو كما العاده نديرو إذن سيستم and data.SQL clear. غنعطي لا كونيكسيون ديالنا غنديرو هنا SQL connection مثلا تعودنا نيو SQL connection. وهنا نكتبو لا كونيكسيون داتا سورس نديرو بوان فيرغول initial كاتالوج غادي تساوي عندنا TP stagiaire نديرو بوان فيرغول نديرو هنا integrated security تساوي عندنا true بطبيعة الحال.
وهنا شنو غنديرو هنا SQL command CMD درنا نيو SQL command بطبيعة الحال غنديرو هنا الداتا تابل كيفية عندنا نيو داتا تابل بطبيعة الحال. وفي اللوت ديالنا شنو غنديرو فيه نديرو CMD غتعطينا نيو SQL command ديالنا. SQL command شنو يكون فيه غنديرو فيه select asterisk from result سميت ديال الفيو ديالنا ونديرو فيرغول نعطيو لا كونيكسيون ديالنا ونديرو try نديرو ستين وان اوبن بحال الكونيكسيون ديالنا نديرو دي بي تساوي نيو توتال نديرو توتال ونليو حميدي سي ام تي عفوا شنو غنديرو هنا نديرو توتال ونليو سي ام تي فون اكزيكيوت ريدر نديرو هنا بوان فيرغول ونديرو هنا ستين بوان كلوز ونزيدو لا كونيكسيون ديالنا. شنو غنديرو هنا غنمشيو داتا جريد فيو بوان داتا سورس الداتا سورس نديرو داتا سورس غادي تكون داتا تابل بطبيعة الحال نضرب بوان فيرغول ونديرو كاتش ندير SQL expression x نعمل ميساج بوكس ونشيو x بوان ميساج نديرو هنا بوان فيرغول. واش غنديرو هنا عاوتاني غنمشيو للبروغرام باش نبدلو الران ديال الفورميلا ديالنا عندنا الريزولت غنكزيكيتيو هادشي نشوف واش خدام عندنا هادشي مزيان ولا لا. نتسناو دابا نتسناو كاين حتى مشكلة في السميدة الباطوني حاجة نتأكدو كطلب هنا خاصة واحد كوبيلو لابليكاسيون ديالنا نعاودو نتأكدو واش خدام عندنا مزيان ولا لا. كتشوف معانا هادشي خدام مزيان يعني عطنا في السميدة الباطوني يعني حتى مزيان يعني متوسعش بالاخطاء ما تيوقعوا خاص تعرف الخطا بالزربه فين تيكون. باش معنا عندنا النوم ديال الستاجير عندنا الماتريكول ديالو والنوت ديالو والديسيزيون ديالو يعني واش نجح ولا سقط. كيفاش معنا عندنا واحد الفراغ هنايا وعندنا واحد الفراغ هنا صر زايد هنايا غادي نحيدهم حتى هما اصلا نحيدهم في الحلقه السابقه عرفتكم طريقه حتى هنا غادي نوريكم الطريقه الثاني. غنمشيو لهنايا غنمشيو لا فورميلا ديالنا غنركو على الداتا جريد فيو ديالنا واش نقلبوا على allow is to add rows غنلقاو هنايا غنهبطو شويه هيا allow to add rows غنركو عليها على false غنكتبو باش نشوفو التغيير اللي وقع نتسناو كتشوف معنا السطر اللي عندنا تحيد ودابا نكبروا هاد الداتا جريد فيو باش نقلبوا على واحد الحاجه هنايا اوتو سايز هنايا نحطو هي اوتو سايز كولومز مود نركو عليها غنديرو في يعني كامله نركو عليها ثاني نكوبيليو شوف شكل واش خدام عندنا شي مزيان ولا لا. كتشوف معنا راه خدام مزيان واخا نزيدو هنا واحد لابيل هنايا
باش نكتبو هنا العنوان باش نديرو لابيل، نحطوه هنا في لابيل ونسميوه ريزول هاكا، ونكبرو شويه. غنمشي نوريكو ليه على الفونت ديالو. باش نكبروه شويه باش يكبر شويه عندنا باش يبان مزيان. نديرو ليه 14، نديرو كغا، نوريكو لابيل بحال هكا باش يبان لنا الريزولتا وصافي. نكوبيلو عاوتاني باش تشوفوا معنا الريزولت. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، ما تنساوش ديروا لايك وسبسكرايب للقناه، تشتركوا في القناه وركوا على زر التنبيه باش يوصلكم كل جديد. شكرا والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.